العلاج. فدنا شاكر العلوي، محمد علي زريوح. الصور هي لأول مقبرة نموذجية بمرتيل، والتي استفادت من الصيانة والتهيئة بمبادرة من جمعية المحافظة على المقابر الإسلامية بميزانية ناهزت 8 ملايين درهم. لنجد داخل المقبرة توزيعا منظما يهدف إعادة الاعتبار للمقابر الإسلامية بالمنطقة. قسمنا المقبرة على ثلاثة ديال الأشطر. الشطر ديال الأول وهو المقبرة ديال اللي موجود فيها الأطفال، والشطر الثاني المقبرة ديال الشطر الثاني جناح ديال القبوره ديال الصنادق، والشطر الثالث اللي المقبرة عادية. وقمنا بالتشجير. وضمن برنامج الجمعية مقبرتين إضافيتين لتصبح بمرتيل 4 مقابر نموذجية، إضافة إلى خدمات أخرى تقدمها الجمعية وتتعلق بمجانية الدفن وبناء القبور. المواطن ما كيخلص حتى شي حاجة، يعني الجمعية كتكلف له بالبناء ديال القبر، بالزليج ديالو، بكل شيء، اللي هاد القضية ما موجوداش في اي مدينة في المغرب. مقابر مرتيل هي إذن نموذج حي لإكرام الميت في مثواه الأخير بإرادة تتشاركها جمعية المحافظة على المقابر الإسلامية مع المحسنين بمرتيل. نهاية النشرة. شكرا.